أهلا فيكم مرة ثانية وفيديو جديد. هذا الفيديو سيكون عن مسلسل دين الروح. أظن يوم أمس عملت فيديو فيه جميع تفاصيل المسلسل من قصة وكاست وكل شيء. تكلمت في ذلك الفيديو عن انطلاق تصويره منذ مدة، أي أن المسلسل جاهز للعرض، وفعلا قناة ATV الآن تعلن رسميا عن موعد عرض المسلسل أو تاريخ عرض المسلسل. وهم أخذوا وقت طويل لتحديد يوم العرض لأنهم متخوفين من أن يتم توقيف هذا المسلسل أيضا، خصوصا أن جميع المسلسلات لديهم 3 مسلسلات حاليا تعرض، وأغلبها أو كلها تحصل على ريتنج صراحة نوعا ما ضعيف في فئة الإيبي أو نسبة مشاهدة الإعلانات، اللي طبعا نسبة مهمة جدا لأنها تعبر عن أرباح المسلسل من البث المباشر أو الإعلان أو العرض المباشر عفوا. فمثلا حكاية ليلى يحصل على 2 في هذه الفئة. المؤسس عثمان أظن أنه يحصل على ريتنج أحسن، ولكن أيضا فرق شاسع بين التوتال وفئة الإيبي، ويعتبر أيضا ضعيف نوعا ما مقارنة مع باقي المسلسلات. وطبعا مسلسل الشركة القابضة أيضا يحصل على ريتنج عموما ريتنج ضعيف جدا جدا. وبالتالي قناة ATV أخذت وقت كافي وانتظرت حتى تحدد يوم عرض مناسب لهذا المسلسل، وصراحة أظن أن هذا اليوم الذي اختارته يوم مناسب جدا جدا، وسيعطي فرصة كاملة للمسلسل دين الروح أن يحصل على ريتنج جيد. عموما بالنسبة للتاريخ، أو نتكلم أولا عن يوم العرض. يوم العرض سيكون رسميا هو يوم السبت، ولكن هنا التاريخ الذي اختارته القناة تاريخ ذكي، لأن الآن يوم السبت يتم عرض فيه طبعا أحد أقوى مسلسلات الموسم اللي هو جبل القلب على قناة TRT1، ثم لدينا مسلسل الكذبة ولدينا مسلسل المتوحش. ولكن المسلسلين معا تم الإعلان عن موعد نهايتهما. المتوحش الآن لديه توقف أو عقوبة توقيف لمدة 2 أسبوع، وبعد ذلك سيتم عرض 2 حلقات فقط وينتهي بشكل رسمي. الكذبة أيضا باقي 2 حلقات فقط وينتهي. الكذبة سينتهي خلال هذين الأسبوعين المقبلين. بالتالي يوم عرض المسلسل سيتبقى فيه مسلسل واحد فقط وهو جبل القلب. نعم اليوم صعب جدا أو المسلسل قوي جدا، ولكن مسلسل واحد قوي يعطي فرصة كاملة للمسلسل الآخر أن يحصل على ريتنج على الأقل 3 أو 4 في الريتنج أتوقع. وبالتالي مرة أخرى أتفق مع قناة ATV، وأظن أن اليوم الذي اختارته لعرض مسلسل دين الروح هو يوم ذكي جدا وقرار جيد. بالنسبة لتاريخ العرض، فالمسلسل سيتم عرضه رسميا ابتداء من السبت 21 من شهر ديسمبر الحالي، الأسبوع المقبل. رسميا لنا موعد مع الحلقة الأولى من مسلسل دين الروح. مرة أخرى لو حابين تفاصيل أكتر وعن القصة وعن الكاست، بإمكانكم مشاهدة الفيديو الماضي اللي عملته عن المسلسل حتى يكون هذا الفيديو أطول من اللازم. باختصار كانت هذه آخر تفاصيل أو موعد عرض الحلقة الأولى من مسلسل دين الروح. شاركونا رأيكم توقعاتكم لهذا المسلسل. هل أنتم متحمسين لعودة بولند أنال؟ صراحة متحمسة جدا لعودته بعمل جديد. شاركونا آراءكم مرة أخرى تحت في تعليق، خلوا لايك للفيديو، اشتركوا في القناة، فعلوا زر الجرس حتى يصلكم كل جديدنا. أشكركم على المشاهدة وأشوفكم في فيديو جديد. إلى اللقاء.